أنا لا أخاف الموت، لأن الموت ينهي كل شيء، ومع الموت يصبح كل شيء بلا معنى. ما في داخلي من عذاب وجنون، لو مت 1000 موتة لن ينتهي ألمهما أبدا. قلب يحب الألم، وعقل يعشق الجنون والتحدي، يقتلان صاحبهما من الداخل. أنا أموت ببطء يا ليزا، أحضنيني ضميني حتى أحس بالحياة، ومع كل هذا أنا لست نادما على شيء حتى لحظة موتي. ندمي وحزني الوحيد هو على وطني وضياع أحلامي وأهدافي ومستقبلي هنا والآن. لا أعلم متى أموت، ولا كيف أموت، ولا أين أموت، ولا على يد من أموت، ولكنني أعلم شيئا واحد، وهو أنني سأموت على ما أنا عليه، مجنون عاقل محب للفلسفة. ليزا ليزا ليزا، أعلم بأنني ظلمتك معي، ولكن هذه هي الحياة اللئيمة، وهذا هو واقعنا اللئيم. لا شيء يحدث كما تمنيناه أبدا. من يكون الضجيج في عقله وقلبه لن تستطيع أن تخفف عنه كل كلمات الآلم. الخبز الهافي يا صديقي، لمن يفهم، إن الاستماع لموسيقى بيتهوفن والمزيد والمزيد من الكتب والقهوة تؤدلان لي مزاجي، وتؤدلان لي توازني النفسي. أنا الشخص الذي وجد نفسه بين ثنايا الكتب والقهوة والتحدث مع نفسه. كيف يكون الحب وطني وملجئي؟ لو كان الموضوع في يدي لكنت الآن في هولندا أو السويد، أو أموت وأنا أحاول الذهاب إليهما. ولكن هناك تحديات أقوى من الأحلام والأهداف، مثل العائلة. ولكن مع كل هذا علي الذهاب حيث أنتمي، أو أموت وأنا أحاول، والفاصل بيننا هو الحصاد. لن أبقى هنا وأموت ببطء وأتلاشى مثل النسيم في ليلة صيف. لن أبقى هنا لكي يموت كل شيء جميل في. سوف أموت وأنا أحاول الذهاب إلى هدفي. هنا موتي بلا معنى، ولكن هناك على الأقل حاولت، وهذا هو الاختلاف.